مع بوروندي على ملعب الجابون، و بوركينا 15 نقطة خلصت ماتشها، الكاميرون 14 نقطة متبقي لها ماتش، انجولا على ملعب الكاميرون، الكونغو 13 نقطة، اعتقد بوركينا 12 نقطة، بوركينا 12 صح؟ 12 نقطة، الكونغو الديمقراطية 13 نقطة متبقي لها مباراة مع السودان، مدغشقر 13، اوغندا 12، النيجر 12، واربع منتخبات هتلعب الملحق مع بعض بنظام نصف النهائي. وبالتالي فكرة انه منتخب مصر النهارده بيقدر ان هو يكسب، بيأمن له فكره التصنيف، الحفاظ على تصنيفه في المرتبه الثالثه في تصنيف كاس العالم. من هنا لحد كاس العالم شوف الاستعداد يبقى عامل ازاي. هنا بقى الخطوات لازم يبقى فيها تنظيم، لان انت في النص عندك هدف كبير برضه وهو كاس الامم الافريقيه. الجيل الحالي يستحق في رايي ان هو يتوج بكاس افريقيه. جيل احنا عدى علينا لعيبه عظماء جدا جدا، بس المكانه اللي وصل لها محمد صلاح وعمر مرموش في كرة القدم العالميه صحيح. تكاد تكون الاولى في تاريخ مصر. صحيح. ان انت يبقى عندك 2 لعيبه اساسيين في قطبي البريمير ليج، دي حاجه ما اعتقدش ان حد ما حصلتش، ما اعتقدش حد حلم بيها اصلا. فبالتالي الجيل ده مع مجموعه اللاعبين اللي وصلت نهائي 2017 ولم توفق، ووصلت نهائي 2020 اللي هو قيم في 21 ولم توفق مع كارلوس كيروش، فلا اعتقد ان هو مهم جدا جدا تركيزهم على كاس الافريقيه. ولكن من النهارده خلينا نقسمها مراحل يا ابراهيم، من النهارده للقرعه مراحل صحيح. من النهارده للقرعه دي مرحله اولى، لان القرعه قبل بدايه كاس الافريقيه، فمن النهارده للقرعه دي مرحله اولى. انا بعمل فيها حاجتين، بستعد لكاس الافريقيه وفي نفس الوقت انا بحاول ان انا اعلى بالتصنيف او احافظ عليه على الاقل. فبالتالي اروح كاس العالم عندي فرصه ان انا اخش في مجموعه، خلينا نبقى متفقين، اي مجموعه في كاس العالم صعبه، اي مجموعه في كاس العالم صعبه، لكن اهدى على حالي شويه، بدل ما في رابع فاخد لي 3 لا خد بالك من حاجه، والكابتن حسام انا عارف انه بيركز في الحاجات دي جدا جدا. فبالتالي احنا محتاجين ان احنا من النهارده لحد قرعه كاس العالم نبقى بنستعد لكاس الافريقيه، وفي نفس الوقت بنحافظ على تصنيفنا، ومن ثم بعد كده نلعب كاس الافريقيه بغرض التتويج. الموضوع منتهي ان انت تلعب كاس الافريقيه بغرض التتويج، لان زي ما عماره قال كابتن حسام لعيب تاريخي في كاس الافريقيه، وهو عنده رقم قياسي مسجل باسمه، هو اكبر لاعب في تاريخ افريقيا يتوج ببطولتين كاس افريقيا، الفرق ما بينهم 20 سنه. الراجل توج ب 86 ولفت الايام وتوج ب 2006 وفي النص خد 98. ايوه. فالنهارده بيجي يصعد بينا كاس الافريقيه وكاس العالم. فبالتالي التصنيف مهم جدا. الاحتفالات احنا النهارده بنحتفل، لكن لازم نبص دايما لقدام. لازم اعتقد ان كابتن حسام هيبص كمان على المنتخب المشارك في كاس العرب